لبنى أبيضار من مواليد 1985 لافيل غوج مراكش. الأم ديالها سميتها ابتسام من القصبة وغادي تزوج والعمر ديالها ما كيتعداش 15 سنة، لكن الزواج ديالها ما طولش وطلقت بعد ذلك بعامين. وكما كنعرفوا بأنه الحياة قاسية وصعيبة لأنه كنعيشوا في مجتمع محافظ، والمرأة المطلقة ما كيبقاش عندها اعتبار وقيمة وغادي تبقى تقلب على شكون غادي ينقذها من هذه الحالة اللي هي فيها. وسنة 1983 غادي تزوج لا دوزيام فوا من اجل انها تحسن من الصوره ديالها قدام العائله وترد الاعتبار لنفسها، مالغري انه الزوج ديالها كبير عليها ومن اصول الامازيغيه، الشيء اللي كانت العائله ديالو ما باغاش هذا الزواج لان ابتسام عربيه وهما امازيغ، فبغاو شي وحده من القبيله ديالهم اللي عارفه التقاليد والاعراف ديال الشلوح. لكن ابتسام الام ديال لبنى تحدات هذا الشيء كامل وتحملت المسؤوليه كامله، هي اللي كتخدم كتجيب السلعه وتعاود فيها البيع ولا كتمشي دير الميناج عند الناس. كتقول لبنى باللي الاب ديالها كان ديما في الدار وباللي جامي في حياته خدم وعاطيها غير الكمايه والحشيش الشقوفه والجوانات، والاب ديالها ما كيحملهاش بحكم انه كان باغي تزاد عنده ولد، وهذا الشيء اللي زاد عقد العلاقه ما بين العائلات لان البنت ما عندهاش نفس القيمه. وانه فاش كانت الام ديال ابتسام كتخليها مع الاب ديالها كان كيمارس عليها جميع انواع العنف الجسدي، فكيضربها وحتى كيكويها في جميع مناطق الجسم ديالها اللي خلى لبنى تحقد على الاب ديالها. ومن بعد 7 سنوات غادي تزاد الاخت ديال لبنى، وانه الطفوله ديالها دوزتها ما بين الذهاب واياب عند جدها في العروبيه، واللي كانوا كيضحكوا عليها وكيقولوا لها فين هذيك الشلحه دازت من هنا، الشلحه مشات لهي. مع توالي الايام وبالضبط فاش ولات عندها 15 عام غادي تزعك لبنى الاب ديالها من الدار لانه كما كنقولوا الضغط يولد الانفجار، وانه كانت عايشه هي والام ديالها في واحد الجحيم واحد العذاب وكابوس خايب اللي خلى لبنى انها توضع حد الاب ديالها لانه دوز عليها المحايل. ولات لبنى هي المسؤوله على كل شيء، كتخدم في جمع الفنا، كتبيع وتشري وكتمشي مع البنات صحاباتها الحفلات، المهم هو تجيب الام ديالها الفلوس باي وسيله من الوسائل. وانه لبنى خدات لا ديسيزيون باش انها تصونجي حياتها وانها هي اللي غادي تكون المنقذه ديال الام ديالها من هاد المحنه، وخدات ليها الطلاق من الاب طاغي واللي طالما كانت ابتسام الام ديالها فخوره بها بعد ما تخلى عليها كل شيء وبقات وحيده. مي لبنى بقات واقفه مع الام ديالها في جميع الأوضاع المؤلمة. لبنى كانت مولوعة بالأفلام المصرية خصوصا الأفلام ديال مصطفى شاهين، فما كانت كتزقل حتى حلقة ديالو، وباللي جداتها فيما كانت كتشوف لبنى شعلة التلفازة وكتفرج في الأفلام كتقول ليها ما تشوفيش في هاد العاهرات، حكم جداتها محافظة متدينة وتقليدية ولا كما كنقولوا نية. لكن لبنى فيما كتهز عينيها السما وكتشوف في القمر اللي هو لالين بالفرنسي اللي غادي نشوفه من بعد فاش تزاد عندها بنت سميتها لونا اللي خدات الاسم ديالها من لالين اللي هو القمر، وانه كانت كتمنى تكون اكبر عاهره في العالم ونجمه من النجوم وتحقق جميع الاحلام ديالها اللي تحرمات منها وتعوض داكشي كامل اللي ضاع منها في الطفوله. بعد توالي الايام شاءت الاقدار باش انها تجمعها مع واحد ستار، واحد الشخص من اصول فرنسيه لاباس عليه وعنده شعبيه في فرنسا اللي هو منتج او ميمطو دي جي اللي سميتو كلود شال، واللي تلاقى مع لبنى في واحد السواغي ديال وحده من صحاباتها. هو المشكل اللي كاين في كلود شال هو انه في اللاج ديالو 60 عام، لكن العائله ديال لبنى غادي تاكسبتي وتوافق باش انها قبل الضمون ديال كلود شال اللي باغي تزوج بلبنى، مع العلم انه السن ديال لبنى انذاك ما كيتعداش 16 سنه، واللي كتقولها لبنى ان العائله ديالها ضحات بها وبعد الشرف والكرامه والمبادئ ديالها وعطات الابنه ديالها الوحيده اليهودي كبير عليها فقط من اجل المال. لبنى كتقول في الكتاب ديالها تحت عنوان لا دانجورو باللي ما كانش عندها لو شوا لانه لي سيركونستانس اللي كتعيش فيها والحومه اللي ساكنه فيها والاغلبيه ديال البنات اللي كتعرف كيبيعوا الجسد ديالهم باش يقدوا يعيشوا. كيف يعقل وحده ما عندها لا باش تفطر ولا باش تتعشى، فكتلقى بانه الحل الوحيد هو انه تبيع اللحم ديالها، واللي قالتها في كتابها لا دانجورو فلقات بانه اما تزوج وتنقذ حياتها ولا تمشي للزنقه تولي عاهره، اللي هو في كلا الحالتين زواج حتى هو دعاره واغتصاب بواحد لا مانيير اون ديريكت، لانه مبني على مصلحه. هي باغي تنقذ راسها وكلود شال باغي تمتع مع وحده صغيره قد بنته، فغادي تنتقل لبنى لفرنسا ولا تعيش حياه الاغنياء، واللي اكتشفت من خلالها الشوارع ديال باغي ومشات للمالديف وسافرت بزاف ديال الدول، تعلمت اللغه الفرنسيه ودارت بزاف ديال لي زانفورماسيون، لقات لا ليبرتي وكدير اللي بغات فوق ما بغات، اللي خلاها ما تحقدش على كلود شال مالغري انه استغلها. لكن هذه هي سنه الحياه، فما كاينش شي
شي حاجه بدون ثمن او مقابل، يعني خاصك تخلص باش تاخذ. لبنى فاش مشات لبروكسيل 2006 غادي تلاقى مع واحد المقاول برازيلي، تعرفات عليه وبقاو على تواصل مع بعضياتهم، واللي سرعان ما لقات لبنى راسها بعلاقه حب معاه، وعلاقتها الزوجيه مع كلود شارل غاديه وكتلاشى، واللي ولات مبنيه على طرف واحد. هادشي اللي خلاها تطلب الطلاق، وبعد عده ايام تزوج لا دوزيام فوا سنه 2009. وغادي تزاد عندها بنت اللي سميتها لونا. غادي ترجع لبنى للمغرب وغادي تلاقى بالفنانه نعيمه بن شرقي اللي فتحت ليها ابواب كبيره في التمثيل، وبحكم العلاقات ديالها مع منتجين ومخرجين توسط ليها. وبعد ما قامت مع سعيد ناصري باول عمل ديالها اتهمته بانه تحرش بها جنسيا، ورفعت عليه دعوى قضائيه، واللي من خلالها باش تدافع على نفسها وتشجع مجموعه من الفتيات اللي تعرضوا للتحرش في نفس الدومين، وانه حتى شي وحده ما قد تدوي في السوجي بحكم انه سونسيبل. هاد الاحداث كامله جات في 2014 تزامنا فاش كان المنتج نبيل عيوش كيوجد الفيلم بعنوان زين لي فيك او ميشلوف، اللي كتدور القصه ديالو على 4 ديال البنات كيمتهنوا الدعاره، وانه كل وحده فيهم تحلم بغد افضل. ومن بين الشخصيات كنلقاو لبنى بدور نهى، واللي شويه بيزار هو انه نبيل عيوش ما كانش لبنى باغي تمثل معاه، لانه باغي يجيب بنات تعيشوا في الزنقه باش يمثلوا واحد لوغو اللي هو حقيقي، عاشوا تجارب اللي يخلي الفيلم عنده مصداقيه ويحقق النجاح المطلوب. لكن لبنى من شافت السيناريو عجبها، لانه بحال كيتحدث عليها شخصيا، مع العلم انها كانت دائما باغا تكون عاهره. زياده على هذا الشيء لبنى عاشت وتعاشرت مع بحال هاد البنات وعارفه جميع التفاصيل والجزئيات، وانه بهاد لوغول غادي تمثل جميع هاد البنات وتوصل ليماج والمعاناه اللي كيدوزوا منها هاد النوعيه من البنات من اجل لقمه العيش، وانه تربط الاعتبار لجميع الآهرات اللي كيمتعنوا هاد الخدمه، خصوصا الدور اللي لعبته لبنى باسم نهى. لا يختلف عن حياه لبنى في الواقع، والزين اللي فيك حدث واحد البلبله وواحد الضجه اعلاميه غير متوقعه بحكم انه كيقدم واحد ليماج خايبه على النساء. لكن اللي ما كانش في العلم ديال لبنى هو انها غادي تعيش اسوأ الايام ديالها بعد تقديم الفيلم للقاعات السينمائيه، الشيء اللي خلى السلطات المغربيه تمنع الفيلم داخل البلد، وكذلك تلقات تهديدات بالقتل وتم تعنيفها وضربها وتم شتمها بجميع انواع الالفاظ. هادشي كامل خلاها تدخل في حاله اكتئاب حاده اللي كانت من خلالها غادي توضع حد لحياتها من خلال 2 ديال المحاولات انتحار فاشله. ودائما لبنى في اللقاءات الاعلاميه ديالها وفي كتابها تحت عنوان لا دانجوغو كتلقي باللوم على المخرج نبيل عيوش، لانه دوز لقطات اباحيه لبنى اللي ما كانتش موافقه عليها تدوز في المونتاج، وانه القصه ديال الحب ديالها اللي دامت 6 سنوات تحتمت عليها بالفشل والنهايه بسبب الفيلم، لانه العائله ديال برناندو كتقول ليه مستحيل انه تبقى مع عاهره اللي سيت ديال البورنو منتشره فيه. وكتسائل لبنى علاش الانتقادات كامله توجهوا لها من دول اللي خدموا معها في هذا العمل، وانه كتعيش واحد الالم كبير لانه كل ما بنتها لونا كتزيد في اللاج يوم على يوم وشده المعاناه كتزاد. فكيفاش غادي تشرح لبنى لبنتها باش غادي تشوف الام ديالها في المواقع الاباحيه؟ فكيفاش غادي تكون رياكسيون ديالها؟ من العجيب في هذا هو انه اوميمطو في نفس الوقت شكر نبيل عيوش لانه صونج لها حياتها وفتح لها افق كبيره، ما هي كتلومو بحيث ما وقفش معها في البيريود الصعيبه اللي دازت منها، وانه اشاك فوا كتبغي لبنى طوي ديك الصفحه ديال الزين اللي فيك وتنسى داكشي اللي داز عليها كامل. تشوف انه امبوسيبل ومن المستحيل في ظل انه المقاطع ديال الفيديوهات ديالها منتشره في لي سيت بورنو. لبنى حاليا كتعتبر ممثله ناجحه وفرضت الاسم ديالها في الساحه الفنيه بالفضل ديال المشاركه ديالها في العديد من الافلام الاجنبيه والعالميه. الحلم ديال لبنى هو انه تولي ان غروند رياليزاتور مستقبلا. ليس المهم ما يحدث بل المهم ما الذي سوف تفعله بما يحدث لك. لا يأس مع الحياة ولا حياة مع اليأس. امنح كل يوم فرصة لأن يكون أجمل أيام حياتك. نلتقي وإياكم في قصة جديدة. دمتم في أمان الله.